أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان.
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحيم يا رحيم يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع. يا
رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم صدق الله المولانا العلي العظيم